هذا ردا على الشاعر سعود بن ضفيد على الجعفري. يا ابو مشعل جوك صلفين الشبور، جوك مدبس الوغى من كل يمه، لابن عم من بين قضبان محظور، دام هذا حملنا ما شال همه، دام هاب المال محدم بمعذور، ربعك اللي للمواقف والمهمه، عيال وايل ما بهم راس محقور، كلنا عند اللزوم فدال دمه، والشجاعة بين ربعي ما تبور، ومن رقى روس العوالي ما يهمه، دام يشهد فعلكم من روح صور، عندنا قول الصراحة في متمه، والصقر مرباه ما بين الصقور، دام حدد موكره في راس قمه. خالد الركعان.